أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك مرة أخرى فرنسي 5 ويوم جديد إن شاء الله كما العادة. اليوم إن شاء الله الأسبوع الثالث، اليوم الثاني. الأسبوع اللي فات كنا تكلمنا على واحد المجموعة ديال لي فيرب جداد هذا الأسبوع هذا، وعادة حنا الآن كنعملوا لا كونجيغيزون في الفيتور. مزيان. وباقيين مع لي فيرب ديال برومي جروب ياك، باقي يمكن الشهر الداخل نشوفوا الدوزيام جروب والتروازيام جروب حتى هما اللي اساسي حنا مستمرين مع عطيتنا ان شاء الله حتى الانسان يحس براسو بانه تعلم مزيان وانه تحسن المستوى ديالو، خطا خطوه ممتازه ان شاء الله في هذه اللغه الفرنسيه الى الامام. اهم شيء هو ان خصنا نهرسوا ديك المعتقد بان اللغه الفرنسيه هي ماشي ديالي ما نقدرش انني نتعلمها ياك، ونهرسوا ديك المعتقد وان التعلم ولا ان الانسان يستمر في التعلم كان عنده علاقه غير بالدراسه في المدرسه فقط ياك. بالعكس، هو الإنسان تعلم سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا نتعلم العلم من المهد إلى اللحد ياك. التعلم أو الاستمرارية في التطور الإنسان ضرورية، مش أنه كيقدر يواكب العصر ويقدر يستمر يواجه التحديات ديال المستقبل، ويقدر أنه يحسن الوضعية ديالو، الأسرة ديالو اللي معاه والناس اللي هما مسؤول عليهم. بينما ديك الإنسان اللي ما كيتطور شي بحال ديك الماء اللي ما كيتحرك كيفسد مع المدة داك، كيما الصحة ديالو كتضيع، كما كتجبر العقل ديالو ما كيواكبش العصر ياك. هنا فين كيظهر واحد المجموعه ديال المشاكل بين الاباء والابناء ياك. كتجبر الجيل اللي جا جديد عنده طريقه ديال التفكير، عنده طريقه ديال اللي عايش بها وهذه. فالناس اللي الجيل اللي قبل منه دائما كتجبر واحد النوع ديال الصراع ياك، وهذا ما سموه بصراع الاجيال الى اخره. وان كان هو غير واحد النوع ديال سوء الفهم او سوء ديال التواصل بين الجيلين ياك المتتاليين. والفكره الاساسيه من الجمعين هو ان الجيل القديم ضروري انه خصو يواكب العصر ويتطور. الفكره هو انه يتكون، ماشي انه يبدل المعتقدات ديالو، ماشي انه يبدل الطبع ديالو، ماشي انه يتنازل على واحد مجموعه ديال المبادئ ديالو، لا، غير انه يطور من راسو دائما يكون كيستمر في المستقبل. الله يوفق. اهم شيء اللي يمكن ان الانسان يطور راسو فيه هي اللغه ياك. واليوم ان شاء الله عز وجل عندنا واحد 5 ديال لي فيرب اخترناهم ياك. عندنا لو فيرب بارلي هو مشهور بزاف، تكلم، غوغاردي شاهد، بونسي ظن، دوموندي طلب، ومارشي مشى ولا يمشي. هاد لي فيرب مشهورين بزاف اللي هاد عملناهم معاهم هاد لي نون، هاد الاسماء. لا ريونيون الاجتماع، لا ميموار الذاكره، ليماج الصوره، ادغوات على اليمين، اغوش على اليسار، لا غوت الطريق. هاد الاسماء بحكم انهم بساطين جدا فكان دائما انا كنحاول نزيد اخرين ياك، رغم ان هنا اكثر من 5 ماشي مهم، لان اساسا الاغلبيه ديالهم هنا غير تذكير بهم والسلام، الاغلبيه ديالهم كتعرفهم. لهذا زدت هاد المجموعه هذه حتى هي. ان ديفي تحدي، لا كومباني الباديه، لا فيل المدينه، اون فان بدون جدوى، كون عملت واحد العمل اون فان يعني بدون جدوى، بدون طائل، بلا حتى نتيجه. لو ديريكتور جينيرال هو المدير العام ديال اي شركه ولا هذه. لوغمونطاسيون ولا اوغمونطاسيون دو سالير، السالير هو الاجر يعني، كنقولوا حنايا الماندا شحال كتخلص في اخر الشهر. اوغمونطاسيون دو سالير هي الزياده في الاجر. هاد لي نون، هاد لي فيرب، هاد اللي جدادين كنشوفوهم هنا، خص الانسان ضروري انه يخدمهم ياك. بينما القدم معروفين ياك، ماشي هذا عملت هنا تقريبا هنا اكثر من 10 كنتوقع ديال الاسماء. فانطلاقا من هنا يعني خص اللي مفهومين الله يعاون، واللي ماشي مفهومين الانسان يخدم عليهم باش انه يشبرهم. وكذلك لي فيرب ياك، الانسان ما ينساش لي فيرب، اغلبيه هما دابا لي فيرب اللي كاينين هنا معروفين بزاف. غوغاردي، بارلي، بونسي، دوموندي، مارشي، اغلبيه كتعرف هادو كاملين. اذا نزيدو نبداو بلي فراز واول جمله ان شاء الله. عندنا الجمله الاولى: فو نو بارلوري جامي افيك سيت في. المهم شي واحد كيغوت مع شي بنت، مع شي ولد، وكيقول له فو نو بارلوري جامي افيك سيت في، يعني كيمنعوا انه يبارلي، قلنا يتكلم ياك، جامي حنا نشوف المعنى داير، لن تتكلم ابدا مع هذه الفتاه، جامي ابدا لا تتكلم ابدا مع هذه الفتاه. اذا جامي خصها تتعقل ياك، الانسان ما ينساهاش. وست في ست اسم اشاره، هذه ياك ولا هذه اسم اشاره. مزيان نشوفوا هذه الجمله دي باللغه العربيه شنو يكون المعنى ديالها. هي ستتكلم في الاجتماع بالفرنسيه. شنو الراي ديالك؟ شنو المعنى ديال الجمله هذه؟ اذا المعنى ديالها il parlera dans la réunion en français.
Elle parlera dans la réunion en français. Je ne parlerai pas avec toi. Je ne parlerai pas avec toi. شي واحد طالع على بزاف كيقول لك je ne parlerai pas avec toi. إذا المعنى ديالو غادي يكون بالضبط لن أتكلم معك. Je ne parlerai pas avec toi. لن أتكلم معك. نزيدو عندما سينظر إلى المرآة سوف يرى صورة أبيه. يعني معناه بأنه كيشبه الأب ديالو بزاف. عندما سينظر إلى المرآة سوف يرى صورة أبيه. شنو الرأي ديالك؟ شنو غتكون المعنى ديال هذه الجملة هذه؟ إذا نشوفوا المعنى ديالها. quand عندما quand il regardera dans la mémoire il verra l'image de son père. Il verra سوف يرى l'image l'image de son père. quand il regardera dans la mémoire il verra l'image de son père. شوفوا جملة أخرى باللغة الفرنسية. regarde toujours à droite et à gauche avant de traverser la route. regarde toujours à droite et à gauche avant de traverser la route. إذا المعنى ديالها غتكون انظر دائما يمنة ويسرى à droite et à gauche قبل أن تقطع الطريق. إذا انظر دائما على اليمين وعلى اليسار قبل أن تقطع الطريق. أفكر بأن أقوم بتحدي. شنو هو التحدي هذا؟ بأن أعيش في البادية وأرحل من المدينة. أفكر بأن أقوم بتحدي بأن أعيش في البادية وأرحل من المدينة. شنو الرأي ديالك؟ شنو غيكون الجملة المعنى ديالها؟ إذا المعنى ديالها Je pense de faire un défi. تحدي. De vivre dans la campagne et quitter la ville. ولا يمكن لك تقول نيت et de quitter la ville. يعني de vivre et de quitter بحال يعني بحال اللي معطوف عليها حتى هي خصها الدخول منها ولكن ماشي مشكل يمكن تقولها حتى et quitter la ville. إذا je pense de faire un défi de vivre dans la campagne et quitter la ville ولا et de quitter la ville بحال بحال. شوفوا هذه الجملة باللغة الفرنسية. Je penserai toujours à toi. هذه سهلة بزاف. Je penserai toujours à toi. شنو الرأي ديالها غتكون؟ المعنى ديالها غتكون إذا المعنى سأفكر فيك دائما ولا إذا كنت كتكلم مع بنت ولا امرأة سأفكر فيك دائما. مزيان. شوفوا الجملة اللي موراها. أطلب المساعدة من كل أصدقائي في الفيسبوك لكن بدون جدوى. أطلب المساعدة من كل أصدقائي في الفيسبوك لكن بدون جدوى. لهذا أصدقاء الفيسبوك لا معنى لهم ياك. ما كاينش معنى الصداقة الفيسبوك. الصديق وقت الحاجة. إذا أطلب المساعدة من كل أصدقائي في الفيسبوك لكن بدون جدوى. المعنى ديالها إذا je demande أطلب je demande de l'aide à tous mes amis de Facebook mais en vain. Je demande de l'aide à tous mes amis de Facebook mais en vain. ولكن بدون جدوى. مزيان. Je demanderai un rendez-vous avec mon directeur général. شي واحد كيتكلم ومأكد من نفسه. Je demanderai un rendez-vous avec mon directeur général. إذا المعنى ديالها سأطلب أو سوف أطلب مستقبل ياك لقاء مع مديري العام. مع مديري العام يعني خص الألف واللام ياك. مزيان. شوف هذه الجملة باللغة العربية وشنو كيقول هو شنو الهدف ديالو. سأطلب زيادة في الأجر. الألف واللام الأجر ياك. سأطلب زيادة في الأجر. غادي يطلب زيادة في الصالير ديال النهاية ديال الشهر ياك. إذا je demanderai une augmentation. زيادة une augmentation de salaire. Très bien. Je demanderai une augmentation de salaire. إذا il marchera seul quand il reviendra du travail. Il marchera seul quand il reviendra du travail. إذا المعنى ديالها غتكون سيمشي وحيدا عندما سيرجع من العمل. سيمشي وحيدا عندما سيعود من العمل. إذا شوف الجمل اللي مرا كانت هذه آخر جملة عفوا. إذا إن شاء الله عز وجل أهم شيء هو المراجعة كما قلنا وما ننساش ديك الورقة اللي تكلمنا عليها في الدرس اللي فات. ياك ضروري أن أي حاجة جديدة عليك هنا أي جملة جديدة ضروري نكتبوها في شي ورقة ونديوها معنا في الجيم باش أن الأمور كنتذكرها نهار كامل. الحاجة اللي شفتيها 20 مرة ما عمرك تنسى لك في حياتك. لهذا أي حاجة شفتيها هنا جديدة اليوم عندك حاول ما أمكن طيل هذا النهار هذا تقراها على الأقل 20 مرة ياك. يعني ساعة جبد ديك الورقة من الجيب وشوفها وراجعها هيدا شوية عشية في الجيب
ماشي من ضروري تحفظ ولا حتى حاجه، غير راجع تخيل كيف ما قلنا، ديك الشيء غيدخل في الراس. الله يوفق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، نتلاقى ان شاء الله في الدرس المقبل او الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم.